Numéro téléphone. جبد هادي، جبد هاد الورقة 043، صح معليش. اوه صباح الخير. لا بالك واحد في رمضان ما صحرش مليح، بالرقاد شويه، الجوع، العطش، بالعمي داروني في ال réception، راها يا جا ربي سلكني. اوه شوفوا شوفوا شكون يجي اليوم، شوفوا. خويا انا زي قولي الورقة ماني غلط فيها والو، انا نحوس نخدم ما نسحق وراقي. انا شندير بالوراقي؟ انا déjà داري راها غير وراقي هنايا. لا بزاف، الواد راه يحوس يخدم، ça fait 3 mois انا ما خدمتش. لا نريح في خاطري ونقراها، لا ما فهمتش نروح نقريها. راه يقول لك هنا الدنيا راها غير français هنايا، انا ماني قاضب والو، انا jamais قريت. شا فهمت؟ لا لا نروح نسقسي عليها هذه الورقه، انا ما تخرجنيش كيما هكا، نروح نسقسي عليها. انا كيما هكا ماني قاضب فيها حبه، هي راه مخلطه، انا راه غير A B C D. لا سيدي A B C D ما تخرجكش، روح ندبر على روحي انا نروح. السلام عليكم، طيح silence. السلام عليكم. عاود عمي قلبي، واحد صايم واحد اخر، الحاجة هذه من روحك الرجال ولا الحاج ولا ما نشوف لا حاجة، السحور شوية عيان، النعاس، حنا نخدموا غير في الصباح الحاج. واش خصك؟ قال لك قلبي، ما قلبك، قلبي انا ما قلتش قلبي، لا قلت لي قلبي. قلبك انا قلبه فيا، انا اللي فيا قلبه جاني ودا ورقة ما عرفتهاش كاع تاعش. ها درك انا اللي في 3 mois ما خلصت يا ولد خالي. فطروا على جالكم حنايا ولا يا جبت اخايا اش عندك هنا انت؟ اي والله تزكي. ما تزكيش. طب بلاصتك مشينا normalement عند الباب. لا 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 انت وليت مدير. هذا اللي قالك انا غير غلط. يا راه شوف شوف حاجة. عندي ولد الورقة. هذا روح حاجة، حنا قرينا. قرينا واش قعدنا هنايا. خلصوني. يا انا بغير خلاص خلصوني راه رمضان والكرسه راه خاوية. ولا تشوف كرسه. يعني ما نوليش بلا بها للدار. باغي حنا نصرفوا لك ولا كيفاش؟ الكرسه خلاص 2000 صرف لي هنايا. شحال خلاص هذه الطلعة هذه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. واش هذا والله حاج هذه اصبح ربي جاي هنا. واش هذا خلاص قالوا لي بها غادي تخلص. شوف شوف هذه فيها نقول لك الحروف الابجدية الفرنسية voilà. ولا شوف زعما ما تقراها ليش خويا؟ ما تقراها لك انا، تقراها لي انت ولا ما تقراهاش؟ عندي صغير مزوج ولا ماشي مزوج؟ انا ولادي راهم قدك. ايه مزوج. اي قول للحاجة ولا بناتك يقراوها لك قاريين. بناتي شي دخلها؟ شو انا ما نقولش ولادك. ها انا ما نقولش ولادك. الحاجة اللي نقصد بالبنات. اسمع سي محمد راك تضيع. لا لا الحاجة استنى استنى شوف والله لا عندك طريقه. انا مدرب صح، انا وليا كيديروها ça y est je suis عطاك ما نجمش عليك صح. ها الشيطان صح. déjà داك عندك اللي راه هنا راه يضرب يضرب. ها روح الطبيب. واش تشوف انا ما عنديش فهمتي. يا ودي من نهار الاول تاع روح الحاج روح شري. شوف انت تجيب الوقت، جيب لنا الوقت المؤسسة هذه شو في رمضان خلينا نصوموا. انا جيب لك الوقت. انت صمت عندك 70 عام ولا 80 عام راك صمت، خلينا نصوموا في خاطرنا والله يحفظك. روح الحاج روح ولا نعيط الاساس ولا البوليس. هي روح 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 شوف انا نطلب عليك تغالي العساس تغالي la police. ماشي ماشي المؤسسة الاقتصادية خمسو. روح روح لك حاجة حي ما تذكرك. دير روح روح وليت حاجة. عمي العساس دير دير روح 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 خويا روح. شوف من العساس هما انت كاع ما سمعتش بيه. دير روح الحاج روح. وقت كي داير الحق ديالها تهنينا بهذا الحاج مزيو وسكت بخير، هو من هذه وانا من هذه. ويا بخي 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 حمقني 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 كتدني من الراس. ود عمي هذه الادارة هذه ما شاء ربي يجي واحد كاش ما نهضروا على شوية دين. رمضان لازم لك الدين، لازم لك نهضروا على الاسلام، نهضروا شوية كاش نصوموا. مهبل هنايا هذه يخدموا هنا normalement عرفت تاع العساس؟ شوية راه قد العساس. Oui oui العساس مش تاع نجي واحد نجي واحد واحد. هذا مش هي بوفا بوفا. انا ماشي قاعد عليه جوين نبيعو، انا ماشي حانوت سي محمد. واخا. جايني بالبيجاما واش هذا المسخير هذا. مانيش نسمع غاية جهل جهل، مانيش نسمع غاية جهل. بوا بوا عرفتو ستيلو شريب 1000. كاين كتاب. صح اصبر اصبر. هالقرعه تاع بوفا. شاير. ها شاير. ها شاير. وراني صايم راني صايم، وانت صايم؟ انا كريم. كريم. انا كريم. علاش كريم؟ انا كاع كبير وهذه اللحية وكلش ما تصورش. شو شو معليش علاش؟ وداير النش. خش الخدمة، قالوا لي هنا يدخلوا الخدمة. خدمة؟ انت راك تبان كي les Africains، les Africains دابا واش هاد الشعر؟ باغي نخدم. شوف دوك نضربك نصوتي البرد. نجيب لك با يهلزك. يهلزك، خاصني خدمة. هنا قالوا لك بلديه ولا قالوا لك l'ANEM ولا هيا البرد حمرت لي راسي. باغي نخدم حمبو، باغي نخدم. تخدم؟ باغي نيجا. ماشي مدير، انا غير agent تاع بيرو تاع الاستقبال. باغي نوقف عند الباب. توقف عند الباب. كيما الواقف كيما اللي يدخل بلاها. دابا واش هي هذه؟ ما كاينش يدخل عندك. ما كاينش يدخل. انت ما تدخلش. رو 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 صح صح صح. بدل تشوف، بدل ساعة بساعة. بدل ساعة بساعة. نخدم كي نروح نولي نخدم. مولعي تخدم. حلف لي قولي والله. نقول لك والله. انت مريض انت. من بعد مولعي تحلف لك. هيا. الاول جاني شيباني، الزوجة الزواج جاني افريكان. ايه عندي خدمة تاع الله. السلام عليكم. عاود جيتني. عندنا غير مشاكل يا صاحبي. يو الحاجة اللي عطاتك ولديك. يا ودي راك دير لي غير مشاكل، وقلت لك رمضان ندخل يا كندا وانت كيشرطوني. بصح الحاجة بالنواظر تاع العوم. يا ودي انا ماشي غايتك لعمي ندخل فيك normal مالك. شنو هذه؟ هذه الزوجة تاعي. الزوجة تاعك؟ الزوجة لا زعما الأولى، بصح الزوجة تاعي باللغة العربية. لا بصح عندي واحدة وانت هي. l'essentiel. حاجة شو خاصك حاجة خاطر معانا يهضر بزاف. ها هو الورقة اللي جبتها لك قلت لي أنا خاطيني والآخر. حياتي هو خاطيكم علاه. ها؟ غدا إن شاء الله. هادي أنا غير على بالك على سموها الجزائر. عيطوا لها الجزائر والغد. تما نولي غدوة. ولي غدوة. ولي لاش ناكل أنا من نولي غدوة؟ ولي لاش ناكل؟ شتاكل ما عندكش مساكين. شو الخبيز اللي الروامي الخبيز تاع الاخر. روحوا المطاعم الرحمة، راه كاينه مطاعم الرحمة في الجزائر. كاع رحمة ربي والخدمة اللي كنت نخدمها مطعم الرحمة انايا، مطعم الرحمة دايرينها للقلالين اللي ما عندهمش، بصح حنا راه عندنا عندكم انا سالوكم عطونا. انا برد وختي انا ماشي بونكا هذه. يعطيني حق يا سي محمد. انا ماشي بونكا. انا قلت لك 10 ايام حاجة. هاي حاجة. ديري لي فهمي في يدي، ديري لي فهمي، ديري لي فهمي في يدي. فهمي. ها portefeuille portefeuille ها هي صايب portefeuille portefeuille ها. شوف غادي نعطيكم اليوم عبادي هذه بامي هذه. ما تشريهاش دخان الحاج. ما تميش حبستها. وانت تبقى تشريها ماكياج ولا حاجة ها الشيطان. مسكينه ملي ديتها مازال ما درت ماكياج. هذاك راسي. غادي نعطيكم بامي اخوتي. انا بالي ما تشريكم والو خاص دينار تاعنا. بصح حنا ما يخلصوش ما تجينيش. هاني نقولها لك هي ها هي c'est bon ها دي بيدك ها ها عطيها لها تاعك عطيها لها تيا. علاش تبكي علاش؟ شو دخلها؟ انا مريض انا مريض. روح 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 وصحة فطوركم وصحة رمضانكم الحاج وغدوة ما تجيش حنا مبلعين ما نخدموش. اودي روح روح روح. دير لي 50 في يدي. لا لا شوية غالية. روح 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 روح. على خير. بن عمي واش غادي نقول لك؟ انا نمشي نفطر دروك هذا هو الوقت اخويا. بارك الله فيكم. نمشي نخدم. ولد عمي سخنت اليوم. شوف ما تنساوش اليتيم وما تنساوش الفقير. اطعام ثاني نصدقوا في رمضان، بالك نديو جزاء مع ربي. هذا رمضان، هذا هو خويا، اوله رحمه، ثانية عشر الثانية مغفرة، وثالثه عتق من النار. صحة رمضانكم، صحة فطوركم.